هلو حبايب، شلونكم؟ ان شاء الله يا رب الكل بخير وصحة وسلامة. رجعنا وياكم فيديو جديد. اليوم راح اسوي خبز عراقي بالفرن طبعا لابو الحب. على مودك يا حلو كل شي نسوي. هاي هنا 3 قلاصات طحين وظرف واحد مال خمرة، يعني تقريبا مقدار خاشوقة مال اكل، وربع خاشوقة مال اكل شكر. هسه راح اعجنهم. هنا راح اخلي عليهم خاشوقتين لبن او زبادي، وراح اضيف عليهم كوب مي دافي واعجنهم. هاي هنا اختمر العجين وشنكتهم، طلعوا هذولا زين 6 شنق. هسه راح ابدي اخبزهم. ممكن كان اليوم تخبزلنا. يلا تعال يابا، تعال تعال اخبزينا. الفرن زين عمي، يلا خبزينا. هلا هلا، هاش عيني، رجعي رجعي يما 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 النادرة يما. عاش ايدك، عاش ايدك ام كوكاية. وصار الخبز، عاشت ايدي. طبعا اني وابو الحب هو ساعدني. عمي الخبز مالك وقطع بعد. تسلم حبيبي. قلبك، عاشت ايدك حبيبي، الف عافية. وهذا فطورنا اليوم، ليمية دجاج هبيط بالخبز اللي سويناه انا وابو الحب. سهمكم العافية.